حياكم الله مشاهدينا الكرام. حلقتنا اليوم استطلاع راي توقعات المباراة المنتخب العراقي امام المنتخب الاردني غدا الجمعة الساعة 5 عصرا. خلينا نشوف عوائلنا وشبابنا في كربلاء المقدسة توقعاتهم للمباراة العراق امام الاردن. خليكم ويانا. مشاهدينا الكرام، نتجول بشارع كربلاء الرياضي ونشوف شبابنا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة شلونكم؟ الله. شو أخباركم؟ شلونك يا حبيبي؟ غدا مباراة منتخبنا العراقي امام المنتخب الاردني، اريد توقعاتكم. ان شاء الله 2-1 للعراق. 2-1 ان شاء للعراق. الله. من يقول؟ ايمن. يا الله يا أيمن الله. واحد. يا الله كابتن. ان شاء الله 2-0 للعراق، ميمي ان شاء الله. ان شاء الله. اثنين ميمي. ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا كابتن. اكيد الفوز. المن؟ للعراق. الاردن؟ لا، العراق. العراق 2-1. توقع النتيجة. اتوقع انه 1-0. المن؟ يعني 1 للعراق و0 لهم. ان شاء الله تعالى تعودنا من العراقيين حين تشتد الازمات يخرج منها مرفوعي الراس. ان شاء الله تعالى الفوز للعراق ان شاء الله تعالى. ان شاء الله باكر 1-0 المنتخب العراقي. طبعا دخلنا المحل الحلاقة، ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة ان شاء الله بخير. حبيبي كابتن. اريد توقعاتكم مباراة المنتخب امام المنتخب الاردني غدا الجمعة. ان شاء الله الفوز. المن؟ للعراق. ايش قد؟ ان شاء الله 5-0. والله ان شاء الله ميمي، واذا نزل ايمن حسين اكيد ايمن بطل، يعني ما يقصر ان شاء الله. 3-0. المن؟ 3 العراق ولهم 0. يا سلام عليك، يا سلام. شكرا لك. مشاهدينا الكرام، طبعا حتى الصغار وكبار يتوقعون فوز المنتخب العراقي على المنتخب الاردني من كربلاء المقدسة. حسين الشوالي يحييكم واشوفكم ان شاء الله بخير، ونتمنى الفوز لمنتخبنا العراقي الوطني. خليكم دائما ويانا كربلاء 24.